السلام عليكم، مرحبا بكم مع كوزين بلا السبايو. اليوم جيتكم بهذه الوصفة الرائعة. كما راكم تلاحظوا عباد الشمس صابلي، هي صابلي سامبل ومعمرة بالشوكولا، سهلة بزاف بزاف بدون إطالة. دوك نقسم لكم حبة باش تشوفوا القوام وتبعوا معايا مليح مليح كيفاش خدمتها باش تفهموا. هاي مقادير جد اقتصادية. شوفوا لي الحبة كيفاش جات، ما شاء الله. كما راكم تلاحظوا درتهم بالليمون. دوك نقسم لكم حبه وتشوفوها. شوفوا كيفاش تتقسم بكل سهوله، وشوفوا من الداخل داك القوام درتها بالشوكولا. شوفوا كيفاش تجي رائعه جدا، يعني تبعوا برك مليح الوصفه باش تفهموا. شوفوا كيفاش خرجت، هي عباره عن صابلي يعني سهله. بالنسبة للمقادير عندنا 250 غرام مارغرين، نضيف لها زوج حبات بيض. هذه الكمية خرجوا لي 20 حبة. 6 مغارف كبار سكر ناعم يكونوا بومبي. مغرفة صغيرة تكون بومبي نتاع فاني، ونصف مغرفة صغيرة خميرة كيميائية. هنا راح نخلط بيديا، نتوما تحبوا تخلطوا بالباتور ولا بالفوي ولا كيما تحبوا. وكنصيحه فقط دائما انتبهوا لهذه، يعني السر في الجاتو لازم تكون مارغرين مليحه ولا والفرينه مليحه باش تنجح لكم الوصفه. اللي ما نجحتلوش ولا اللي ما نجحتلهاش الوصفه اعرفوا باللي المارغرين ولا الفرينه ماشي مليحه. هنا نخلطها كامل بيديا. بعد ما خلطت كامل المقادير نبداو نلمو غير بشويه بالفرينه. نلمو العجينه تاعنا بالفرينه حتى نتحصلوا على العجينه تكون طريه ومتماسكه. فوالا نتحصلوا على العجينه تكون هكذا طريه ومتماسكه. هنا راح نقسم العجينه على زوج. فوالا نقسمها على زوج. النصف نغطيوه نخليوه في جهه، والنصف هذا راح نخدم به ليمون. نجيبوا الليمون اللي استعملتهم هذو هما هذو ليمون. شوفوا تولهم مليح شغل الاخر. لاوتور نتاعهم الارتفاع نتاعهم 1 سنتيمتر، يعني ما يديباسيوش بزاف. ولا خيروا انا خدمت بهذو. نتوما تقدروا تخدموا يعني بليمون هذوك المشرشفين هكذا شويه، اي مول تحبوا خدموا به مدور. المهم هنا برك ما يكونش يعني عالي بزاف باش يعني يتعمر بالشوكولا، باسكو راح نعمروه بالشوكولا ولا بلا كونفيتا واش تحبوا يعني. باش تجينا يعني الصابلي تاعنا سوا سوا. هنا واش نديرو؟ نبداو انا نهز هكذا برك عشوائيا، لا يعني لا شويه نتاع العجينه، ونبداو نخدمو هكذا. هنا نسيو ما نرقوهاش بزاف. فوالا نحيو هذو الحواشي هكذا بالموس كما راكم تشوفوا. فوالا يعني ما نرقوهاش بزاف العجينه نتاعنا. نكمل كامل العمليه بنفس الطريقه. هنا بعد ما كملتهم كامل نثقبهم بالفرشيطه ولا بالكوردون ولا واش عندكم هكذا، ونروحوا نطيبوهم على درجة حرارة 180 درجة حتى يطيبوا. كي نشوفوهم خداو تحميرة هكذا في الحواشي نعرفوا باللي انهم طابوا من التحت. في جهة اخرى فوق لو بلان دو طرافاي حين نروحوا للعجينة الثانية نفتحوها. بيان سور نبربروا عليها شوية فرينة ونفتحوها تكون شوية رقيقة باش يعني نقدروا نخدموها بالليمون اللي عندنا. بعد ما فتحت العجينه تاعنا نجيبوا الليمون اللي استعملته. هذا هو قديم يعني كان عندي من بكري نستعمله. وشنو هو هنا الليمون هذا قصته على الليمون اللي خدمت به هذوك لي طارت. فوالا هنا لازم نديرو نبربرو فوقو شويه فرينه باش ما يلصقلناش برك. هذا ما كان. نبداو نطبعو هكذا. فوالا هنا نحيو هذوك الزوائد هكذا، ومن بعد نضغطوا عليها هكذا وتتنحى بكل سهوله هكذا كما راكم
تشوفوا يعني غير بالعقل، روحوا لها غير بالعقل. فوالا هنا شوفوا كيفاش تخرج لي الحبه. نزيد لكم واحده. هنا نضغطوا هكذا ونجبدوا هكذا باش تجي معنا هذيك العجينه. لازم تجي مع لومول، لازم تجي مع لومول، ما لازمش يعني نخليوها في البلان دو طرافاي نتاعنا. هنا نضغطوا هكذا باش تطلع لنا بيان سور، ونحيوها غير بالعقل برك حتى تتنحى كامل الحبه نتاعنا. نسقموها في البلاطو بيان سور، يعني كي نحطوها راح نحيو لها هذوك لي شوت غير بالموس. فوالا نحطهم في البلاطو ونكملهم كامل بنفس الطريقه. هنا بعد ما كملتهم كامل كما راكم تلاحظوا، شوفوا كيفاش خرجوا. هنا نروحوا نطيبوهم على درجه حراره 180 درجه، نشعلوا لهم غير من التحت يعني ياخذوا تحميره مليحه ونحيوهم. هنا بعد ما طابوا هادو شوفوا كيفاش طابوا، يعني يتنحوا بكل سهوله هكذا ويتنحوا. شوفوا كيفاش يخرجوا، يجيو ما شاء الله. نحيوهم كامل نحطهم في طبسي. بعد ما نحيتهم كامل هنا نجيب الشوكولا تارتيني، يعني الشوكولا الخاصه بالطلي. انا ضفت لها يعني درت 2 مغارف كبار نتاع الشوكولا الخاصه بالطلي، ضفت لها مغرفه صغيره نتاع زيت باش نخففها برك. هذا مكان باش ما تجينيش ثقيله بزاف. هذا مكان تحبوا ديروا يعني الشوكولا تارتيني وحدها ديروها، يخرج لي القوام هكذا. انا هذا هو القوام اللي نحوس عليه. نتوما تحبوا تخليوها هكذاك خليوها هكذاك باردون. هنا نبداو نعمروا ليمون هادو، نعمروهم بيان هكذا. نداو لي هكذاك حوالي مغرفه صغيره معمره، نعمرهم مليح هكذا كما راكم تلاحظوا. نكملهم كامل بنفس الطريقه. هنا بعد ما طابوا نجيبوا الوردات تاعنا اللي طابوا هادو كي عمرتهم نخليوهم دو كوتي. هادو هما الوردات، شوفوا كيفاش يخرجوا لنا. هنا واش نديروا؟ بون هنا في بول درت مغرفه كبيره ما زهر ولا ما ورد، نضيفوا مغرفه صغيره سكر ناعم، وهنا نضيفوا ثاني ملون غذائي اصفر، ملون غذائي اصفر هكذا. نخلطوهم مليح، نتحصلوا على هذا القوام ونجيبوا لو بانسو تاعنا. نبداو نهزوا الحبه هكذا، نخدموا بالبانسو، نلونوا منها، نلونوها منها يعني تعطينا مذاق سكري هكذا. نكملهم كامل بنفس الطريقه، يخرجوا لنا هكذا. كملهم كامل بنفس الطريقه. بعد ما كملتهم كما راكم تلاحظوا، شوفوا يعني جاو ما شاء الله. هنا نهزوا الحبه كما راكم تلاحظوا. هنا نجيبوا الحبه هذه نحطوا فوقها هذه، تجينا تخرج لنا هكذا. وكلمسه اخيره حندير هنا شوكولا. تحبوا ذوبوا الشوكولا تحطوها، ولا كما انا درت يعني الشوكولا الخاصه بالطلي درت شويه، درت هكذا شويه الشوكولا الخاصه بالطلي. نتوما تحبوا تذوبوا الشوكولا باش تجيكم يعني شويه يابسه. هذا مكان. هذه هي اذا كما راكم تلاحظوا تجينا هكذا رائعه. انا عجبني الشكل هذا يعني. فوالا نكملهم كامل بنفس الطريقه ونتلاقاو في طبق التقديم. وها هي الوصفه نتاعنا جاهزه كما راكم تلاحظوا، جات ما شاء الله. انا صراحه يعني عجبتني وعجبني الذوق خاصه. واللي عنده اي سؤال ولا اي ملاحظه يتفضل مشكورين، والسلام عليكم.